السلام عليكم خوتي خواتاتي. المهم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نتخطاو اول شابيتر من الموديول ديال لي طرافو دانفونتير اللي هي لامورتيسمون. اول حاجه بعدا شنو هي لامورتيسمون؟ لامورتيسمون سي لا كونستاتاسيون كونتابل دو لا ديبريسياسيون سوبي بار اون immobilisation suite à son utilisation. بالدارجه هي من بعد ليوتيليزاسيون ديال ان ماتيريال القيمه ديالو كتنزل شاك اني بواحد المونطون. هذاك المونطون هو اللي كنسميوه لامورتيسمون او بيان لانويتي. كاينين واحد جوج نقط خصنا ضروري نركزوا عليهم قبل ما نبداو في التريتمون ديال لي زيكزيرسيس. اول نقطه هي quelle que soit la date d'acquisition de l'immobilisation, on doit compter tout le mois. يعني بحال هكا الا شرينا شي ماتيريال في لو 15 دو مثلا، خاص لو موا دو كامل ندخلوه في الامورتيسمون، واخا شرينا الماتيريال حتى لو 15. تاني نقطة هي ان l'amortissement se calcule sur la base de la valeur d'acquisition hors taxe. إلا كانت التافية ديدكتيبل، يعني إلا كانت التافية ريكوبيرابل. إلا ما كانش التافية ريكوبيرابل، l'amortissement se calcule sur la base de la valeur d'acquisition TTC. صافي هاد جوج نقط خصهم يكونوا واضحين حيت غادي نخدموا عليهم ان شاء الله. المهم جينيرالمون كاينين دو سيستيم ديال تريتمون d'amortissement. Le premier système c'est l'amortissement ou bien le système linéaire. Le deuxième système هو le système dégressif. غنبداو بلو سيستيم لو بلو سامبل اللي هو لو سيستيم لينيير. في هاد لو سيستيم غادي نتريتيو دو زيكزامبل. ليكزامبل الاول هو ملي تتكون لاكيزيسيون ديال الماتيريال ولا ديال ليموبيليزاسيون في لو ديبي ديال ليكزيرسيس. بحال كيما عندنا في هاد ليكزامبل هذا لا دات داكيزيسيون لو 1 1 ان في لو ديبي ديال ليكزيرسيس. وليكزامبل الثاني اللي غنتريتيو هو ملي تتكون لاكيزيسيون ديال الماتيريال او كور دو لاني، يعني في شهر جوج شهر 3 شهر 4 في وسط العام. نبداو بهاد ليكزامبل هذا اللي فيه لاكيزيسيون في لو ديبي ديال لاني لو 1 1 ان avec une valeur d'origine ou la valeur d'entrée est égale 250 000 et amortissable sur 5 ans. Le taux d'amortissement كنحسبوه بهاد الطريقة 1 sur n fois 100. n هو le nombre d'années، كتولي 1 sur 5 fois 100 هي 20%. و le plan d'amortissement غيتخطى بهاد الطريقة هادي. فوالا هنايا تيكونوا لي زاني. عندنا ان لاني ان هي فين كانت لاكيزيسيون، n plus 1 n plus 2 n plus 3 n plus 4. هنايا 5 ans هي 5 ans ديال l'amortissement. هنايا كنكتبو لا فالور دوريجين اللي هي 250,000. هنايا لو طون d'amortissement اللي هو 20%. هنايا l'amortissement ولا l'annuité ou l'annuité. هنايا الكومول
d'amortissement وهنايا VNA la valeur nette d'amortissement. انا نوريكم كيفاش كيتحسب. هنايا l'amortissement ولا لانويتي كتحسب بهاد الطريقه 200 وكنشدو VO fois le temps. نكتبوها هنايا l'amortissement est égal 250 000 fois 0,2 est égal 250,000 0,2 هي 50,000. l'annuité 50,000. cumul d'amortissement 50,000 ou le VNA est égal VO moins le cumul d'amortissement. في هاد الحالة كيساوي 250,000 ناقص 50,000 بقات لنا 200,000 égal 200,000. la deuxième annuité هنا ما كتبدلش كيبقاو بحال بحال 50,000 cumul d'amortissement 100,000 VNA 150,000. la troisième année 50,000 cumul d'amortissement 150,000 ou le VNA 100,000. 50,000 200,000 50,000 50,000 cumul d'amortissement 250,000 VNA 0. Notez-le comme remarque. À la fin de la durée de vie du matériel, le VNA ça تكون كتساوي 0. très simple. هذه هي l'amortissement ديال ان ماتيريال اللي تشرى في الاول ديال العام. سهله عادي ما فيها حتى شي مشكل. ندوزو لو دوزيام اكزامبل. في لو دوزيام اكزامبل غنشوفو لاكيزيسيون اللي كاينه او كور دو لاني. شرينا شي ماتيريال في وسط العام كما كتشوفو لا دات داكيزيسيون لو 17/4/N avec une valeur d'origine est égale 300,000 dirhams et amortissable sur 8 ans. Le temps d'amortissement qui me donne le temps est égal 1 sur n fois 100 est égal 1 sur 8 fois 100 est égal 12,5%. Le plan d'amortissement بنفس الطريقة كما درنا في الاول. تبدل حاجة وحدة اللي عادية ماشي شي حاجة اللي صعيبة. قلنا amortissable sur 8 ans يعني خصنا نديرو 8 بلس 1 9 ديال لي ليني. كما في ليكزامبل الاول هنايا لي زاني هنايا la valeur d'origine, le taux, l'amortissement, le cumul d'amortissement, le VNA, l'année N
عندنا لا فالور d'origine هي 300 000 درهم. لو طو هو 12.5%. غنضربوها عندنا هنايا لاكيزيسيون كانت في لو موا 4، وكما قلنا في الاول ان من فوق ما كان تشرى الماتيريال كيتحسب لو موا كامل في لامورتيسمون، يعني حتى لو موا 4 غندخلوه في لامورتيسمون. شحال بقى لنا من لو موا 4 للاخر ديال العام؟ مازال لينا 9 موا، يعني غنضربو في 9 على 12. اللي ما فهمش منين جبتها يخلي لي كومونتير وغنشرح له اكثر. في 9 على 12 ملي غنحسبوا لامورتيسمون اللي هي 300 000 فوا 12%، 12.5% فوا 9 divisé sur 12 هي 28.125. Cumul d'amortissement 28.125. VNA est égal la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. Il y a 271 875. La deuxième année كتولي خدمة عادية. الفالور دوريجين سي 3000. نكتبوها في كلشي ولا نديرو غير هكا حيت ما تتبدلش لا فالور دوريجين في لو سيستيم لينيير. لو طو اي 12%، ماشي في كلشي، غنوريكم علاش. في لا دوزيام اني 300 000 درهم فوا 12.5% كتعطينا 37500. الكومول دامورتيسمون هو الكومول دامورتيسمون ديال العام اللي قبل زائد لامورتيسمون عطاتنا 65000. والفي ان ا هي لا فالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون غتعطينا 234375. n plus 2 3000 درهم فوا كتبدلش 37500. الكومول دامورتيسمون هو كما قلنا الكومول دامورتيسمون ديال لاني اللي قبل زائد لامورتيسمون ديال لاني اللي حنا فيها 103125. الفي ان ا كما شرحت لكم هي الفي ان موان الكومول دامورتيسمون. تيكمل التمرين عادي بلس 3 عادي 12.5%، 37500. الكومول دامورتيسمون هو 140625. الفي ان ا هو 159375. ان بلس 4 12.5. كنحاول نزرب باش ما يجيش فيديو طويل. 170125. في ان ا 121875. n plus 5 n plus 6 n plus 7. C'est 7 ans. 2.5%. 2.5%. l'amortissement ما كتبدلش. فوالا بقات لنا غير لا ديرنيير اني ان بلس 8. هنايا حسبنا لامورتيسمون كومبلي ديال 7 طون من ان بلس 1 حتى
حتى ل N+7 ديال 7 سنين، وحسبنا 9 شهور في لاني ان شحال بقات لنا باش نكملو 8 طون، حيت هاد الماتيريال قلنا انه امورتيسابل سور 8 طون. غادي نديرو 12.5% فوا شي حاجة على 12 باش غادي نجبدو لو نومبر دو موا. يكفي اننا نشوفو شحال خاصنا من شهر باش نكملو عام بارابور لاني ان، حيت كنا حسبنا فيها 9 شهور وحسبنا 7 سنين ديال لامورتيسمون، يعني 7 سنين و9 شهور. نشوفو شحال خصنا باش نكملو 8 طون، حيت قلنا هاد الماتيريال امورتيسابل سور 8 طون. نلقاو ان مازال خاصنا 3 موا. غادي نكتبو 3 على 12 اللي هي 9375. الكومول دامورتيسمون كيولي هو 300,000 و دو في ان ا est égal à 0 كما قلنا. كنظن انها مفهومه ما فيها حتى شي مشكل. غنحبس حد لهنا باش ما يجيش الفيديو طويل. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشرح لامورتيسمون بسيستيم ديغريسيف. ما تنساوش ديروا لايك وتخليو لي التعليقات ديالكم، وما تبخلوش عليا بابوني لاشين.